مش واضح يعني يا اسلام انك تكسب؟ تلاقي الشعب المصري كله دلوقتي جاي يشتري منك. الطبق بجنيه اهو، هو معلق الطبق بجنيه. ايه اللي مين اللي علقها دي؟ ما انت معلق الطبق بجنيه صح؟ يا عم مين اللي علقها دي؟ هتاخد الجنيه ولا يا رزعلك؟ عم بقول لك يا غالي، شارع النخله ده فين؟ قدام على اليمين اهو. ها؟ قدام على اليمين. خلاص تمام ماشي. بتبيع القصب؟ انا كنت عايز بس قصب. انت بتقشر قصب؟ كنت عايز بس قصب. خد يا عم اللي انت عايزه. بقى عندك اخد اطباق يعني عادي؟ خد اطباق. انت بتقشر بس ما تبيعش الواحد ما بتبيعش يعني غير باطباق؟ عايز بالواحد ماشي، عايز بالطبق. لا يا عم انا هاخد بده. خد يا عم اللي انت عايزه. ماشي هاكله وانت واقف بقى. خد يا عم. انا مستني بس واحد صاحبي جاي لي. خد يا عم اللي انت عايزه. ماشي يا عم. بس قول لي ايه رايك؟ ها؟ قول لي ايه رايك بعد ما تاكل؟ تحفه. حلو. شكلك حاسس بالناس والمصحف. اللي انت عاوزه. يا اسمك ايه؟ لا. اسلام. اه. حبيبي يا اسلام. الله